ايوا what's up الدراري، فيديو جديد. المهم غندير لكم اليوم vlog كيفاش تيدوز نهاري هنايا في جامعة الاخوين، و المهم دوزو معايا النهار خطوة بخطوة. السلام عليكم خوت، عاوتاني انا ضروري من النهار باش يدوز الخوت، ضروري تنقراو شوية في النهار ديالنا، وغادي نمشيو دابا للمكتبة وغادي نوريكم المكتبة كي دايرة، الاجواء كي دايرين تماك، و صافي هادشي اللي كاين. In light, I was standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I'm in light, I was standing side. المهم هنا الخوت درت راسي تنقرا زعما شوية وهاجي صراحه. المهم راكم عارفين الاجواء، خصنا نقراو ونقراو ونزيدو نقراو. المهم انا تنفكر زعما راه عندي شي حاجة الغربه، زعما راه بحال عندي شي ستة الولاد ولا شي حاجه. هو صراحة المهم عندي مادة سهله، راه سهلة شويه. المهم غير درت راسي مركز وصافي، هذا ما كان. صباح الخير عليكم اخوان، صباح الخير. يوميات ندير لكم الصباح ديال كتيدوز. المهم دابا حاليا لقيتوني غادي نواحي هنا افران، واحد العوينة زوينة تيقولوا لها عين فيتيل. المهم واحد البلاصة زوينه، راه فيها الطبيعة خضراء، وهاجي غنتيكم معايا تشوفوا الاجواء تماك. وهادي هي البداية ديال النهار، هذا الصباح حاليا، وغادي تشوفوا معايا كي داير تماك، وغادي نصور لكم كل شيء وتمشيو معايا خطوة بخطوة باش تعيشوا معايا الاجواء، وخليكم على القرص. المهم اخوان عدنا من جديد، هادي هي الطريق تقريبا. دابا راه بحال خرجت من الجامعة. المهم كما تشوفوا مورايا راه طاكسيات خضرين، هانتوما شفتوهم. المهم طاكسيات خضرين، الطبيعة وكذا، راكم عارفين ما يرمز الى افران وكذا، مدينة خلابة العباد وكذا، سويسرا المغرب داكشي تيقولوا عليها. انتم تشوفوا عاوتاني مورايا الطريق اللي تمشي لفاس او على كاميو دايز حتى هو. المهم تحية ليه. المهم صافي، و اش غادي نقول لكم. المهم هادي الطريق تمشي حتى لديك العوينة اللي قلت لكم، وخليكم معايا وغادي تشوفوا الاجواء منين غادي نوصل، و peace. المهم خوت، وصلنا بنجاح القنت المليح. المهم وصلنا، هما الدراري راه مريحين هنايا، وهذا ما كان. المهم تنصور لكم اجواء ونصور لكم العوينة والماء والناس اللي هنايا، ومدينة افران مدينة خلابة. ها هما الدراري، ها هما الدراري. اخوان كما تشوفوا هذه البلاصة المعلومة هنا هو، ما عرفتش هذا الشيء. مهم الماء بارد والاجواء باردة هنايا، وغادي نقربكم اكثر من هنايا الى عطانا السينيزار الهاتف. هانتوما اجواء. Down, can't no bring me down. Love is too bring me down, can't no bring me down. I say 'cause I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof on. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness. المهم الخوت كما كما تتشوفوا شدتنا الشتا هنايا والاجواء ترونات. المهم راه الدراري كاملين، المهم الشتا هنايا، ما نديرو، ولكن غادي نخليكم طالعين على المعطيات اش غادي نديرو من بعد، وهذا ما كان. شكون حوايجو؟ ماشي انا الدراري، شكون هذا؟ خوت حاليا يلا رجعنا، غتلقاو كلشي فزق، كلشي فاز قروينا. يلا راجعين حاليا، لقيتونا رجعنا دابا ال campus. هاجي حنا غادي، انا غادي للبيت، و صراحة دازت خريجة زوينة مع الدراري وكانت واعرة صراحه. انا بعدا عجباتني، ارتاحينا بزاف وفوجنا stress ديال الاسبوع والسيمانه. ايوا وهذا ما كان دراري دريات. المهم جيو دابا العشية حاليا وانتكم معايا تعيشوا الاجواء في la piscine ديال الاخوين. وصراحة انا واحد الانسان صراحة تيعوم بزاف وتيعجبني العومان، داكشي باش غادي نتشيكم معايا اليوم وتشوفوا la piscine كي داير، وتشوفوا، المهم تشوفوا حتى فاش غنمشيو la piscine، تشوفوا الاجواء ديالو، تشوفوا المهم كلشي. هو piscine olympique، المهم زوين داكشي، يا سلام صراحه، داكشي من سوم من غوم. ايوا وصافي، خليكم معايا تتشوفوا piscine و yes. المهم see you. المهم اخوان، حنا خرجنا حاليا، حنا غاديين. المهم غادي نصور لكم الاجواء، طريق وافران وكل شيء وجامعة الاخوين، طبعا جامعة الغنية عن التعريف. المهم دابا غادي نبان لكم بحال دايز من شي غابة. المهم هادي راه ماشي غابة الخوت، هادي راه غير وسط الجامعة. المهم تكتشفوا معايا هادشي في كمالة. المهم. ديروا like و subscribe. المهم اخوان، احنا قراب la piscine حاليا. المهم راه كاين لهيه، راه المهم دابا نوريه لكم مني نكون قريب للدخله. و انتم الاخوين، الاجواء اجواء جميلة صراحه. و المهم خليكم معايا ونرجع لكم. المهم اخوان، هذا la piscine الاخوين كما تشوفوا. المهم هذا غادي نقدم لكم واحد الارتماء جميلة وموجهه لكم. ها هي الارتماء، صور خويا معاذ. المهم خوت، السلام عليكم. يلا خرجنا من la piscine، واحد العومه زويونه صراحة مع الدراري. الدراري حتى هما جاو يعوموا و صافي. هما الاجواء، الاجواء الافرانيه، اجواء الاخوين. المهم ها هما، ايوا هادشي اللي كاين هاد الساعه. المهم شوفوكم. المهم الخوت، ما عرفتش تنبان لكم ولا لا. المهم تجي نهاية الليله، ختمنا بواحد العشاء مع الدراري، عشاء زويون وكان نهار زوين صراحه. خليو ليا في ال comments اش عجبكم في هذا النهار. نتمنى يكون عجبكم الفيديو والله يسهل لكم كاملين و تحية لكم. ما كاينين. تحية لكم الدراري.